رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبحان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين سبحان الله مالك يوم الدين سبحان الله مالك يوم الدين من أرضي مالك يوم الدين يجتك عن النوعات سبحان الله مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم من أرضي كوي من قول مدي مالك يوم الدين من هنك تنبردم درس تودو هنان اسمه يعني يجتك عن الآن مالك يوم الدين